يا صاحبي، المشكلة الدراري، كي جاكم فريق الدراري؟ هذا الفريق هذا راه هو اللي غتولي تشجعوا، لا تولي لا برشلونة لا مانشستر سيتي. اللي باغي يشجع هاد الفرقة غيسر. غنجيب لكم هشام بسور، راه انا نقدر نجيب لكم ادريانو بروسيس. ها هي الفرقة l'équipe الشميشه ان شاء الله TV 5 وكذا، ملي غنديو ال coupe. وهذا الدراري راه كاس قارات، هذا راه كاس قارات، هذا كاس الاندية ديال القارات. يا ربي انت، يا ربي، يا ربي انت، غنخدم عليه حتى التليفون 16 منو كيتصدق يا. ما بغيتش نمشي لهذا الماتش. ها هو واخا في، شوف عندكم يغركم اندريس انيستا، حنا كنعرفوش هذا بيكي، تقول لي في انيستا في تيري، انا ما بغيتش صح. واش انا كنت باقي في الامارات مسخسخ zéro دوزا تما دارني راسي، ونعاود اخويا نجي للمغرب ونعاود نمشي للسعوديه، تمالو رونالدو ما عنديش الجهد اخويا. ها بيكي لعبنا البارح ماتش زوين بخير كاع، ها هو جا عندنا بيكي. علاش انا مشيت للسعوديه؟ انا شي حاجة الا جيرارد، اللي باغي شي حاجة الا جيرارد يجي يديرها في المغرب، ما فياش انا ما يبقى يمشي هنا. تمنى شحال نديو معانا سخسخ انا.